هاد الشيباني حتى ولات عنده 90 عام عاد مشى للمحل اللي كيتباع فيه السلاح باش يشري شي واحد. الطلب ديالو كان بسيط، خاصو يكون خفيف وما فيهش ال recul بزاف. مول المحل يحسب ليه كيتعامل مع شي قاتل محترف يلاه تقاعد. جبد ليه ال top ديال السلعة ونصحو باش ياخذ Glock 17 اللي فيه 9 مليم، ولكن مول المحل ما كانش عارف بلي الراجل الشيباني كان فيه الزهايمر. من بعد ما شرى السلاح اللي بغى، صيف ركب في طاكسي ومشى قصد دار صاحب دعوته. حتى واحد ما كان يقدر يتخيل بلي هاد الشيباني الضعيف اللي بالكشايف كيتمشى غادي وباغي يقتل شي واحد. ملي تحل الباب، صيف سول المراة واش كاين رودي كولاند في الدار. ما عرفاتوش شكون هو، ولكن يحسب ليها غيكون غير شي حد من صحاب باها القدام. رحبات به بلا ما تسولو ولا تشك فيه، قالت ليه بلي باها رودي كاين لتحت في la cave. صيف دخل لوسط الدار، هو تيق في راسو ونزل مع الدروج لتحت. تما فين غيلقى رودي جالس في ال fauteuil كيموت بالضحك مع راسو قدام التلفازه. Are you Rudy Kullander? Yes, I'm Rudy Kullander. Who are you? But can you turn off the television? رودي حساب ليه بلي هاد الضيف ما غيكون غير شي واحد من صحابو القدام وسنين هادي ما شافو. مني قال ليه طفي التلفازه، دار بهدرتو دغيا طفاها. ما كانش عارف بلي صيف كان عنده الخاطر باش يحط ال sac ديالو فوق ال comptoir وبشويه عليه خرج منه الفردي. ملي رودي شاف داك الشيباني هز عليه الفردي وكله كيقفقف، بقى حل فيه فمو ما فهم حتى لعبه. في هاد العمر ما كانش كيتخيل بلي غيكون شي حد باقي حاقد عليه. صيف ما كانش مسوق واخا يديه مازالين كيترعدوا. كل ما قرب الانسان من الموت كيدير المستحيل باش يهرب منه، ورودي حتى هو انسان وما باغيش يموت. وباش ما يزيدش يعقد الامور، رودي تبع التعليمات ديال صيف ومشى للسرجم. صيف قرب لعندو بالكشايف كيتحرك، جر الخاميه باش يحقق في وجهه مزيان في الضوء الشمس. صيف طلب منه يدور وجهه، سولو واش فايت ليه كان officier في العسكر ديال الالمان. رودي ما نكرش وقال له اه. غير من هذا السؤال اللي سولو، رودي غيعرف شكون هو صيف. You a Jew? في الوقت ديال الحرب العالمية الثانيه، العائلة ديال صيف تعتقلت وتصيفطوا كاملين لمعسكر اوشفيتس. عدمهم واحد l'officier الماني واحد بواحد. صيف بوحدو اللي فلت وبقى عايش، حيت الحرب على غفلة سالات من استسلمات المانيا. باش يهرب داك الضابط الالماني من المحاكمة على الجرائم ديال الحرب اللي دار، خشى راسو وسط اليهود اللي ما تعدموش ودار راسو واحد منهم وهرب للميريكان. بدل سميتو ولات رودي كولان. ملي فهم رودي علاش داك الشيباني جاي يقتلو، بدا كيبرد فيه شوية بشوية وحلف ليه باللي ما عمرو شارك في شي عمليات ديال الاعدام في المعسكر. صيف بقى غير ساكت وكيسمع ومازال داخلو الشك. رودي خرج ليه واحد الالبوم فيه تصاور قدام من الوقت ديال الحرب باش يقنعو. الحقيقة اللي كان كينسى صيف حيت فيه الزهايمر، هو براسو كان مشارك في دوك الاعدامات اللي دار الجيش الالماني في داك المعسكر.